إن سألوك عن غزة قل لهم بها شهيد، يسعفه شهيد، يصوره شهيد، يودعه شهيد، ويصلي عليه شهيد. سلام على غزة بما فيها، بمن فيها، بكل ما فيها. سيكتب التاريخ بين سطوره رواية عدو طغى، وشعبا باسلا حارب بلا سلاح ونصر بعون من الله. سيكتب قصة طرز أهلها أبسل المعارك بسلاح التكبير ودعاء المرابطين. لن نرحل، القدس عربية والأقصى لنا. ستحفر عباراتهم على حائط الزمان، وستروى حكاية ابتسامة نصر الاعتقال ورجولة الأطفال ورباط النساء. فلن يضام الأقصى وفيه رجال يواجهون السلاح بقولي الله أكبر والقدس عربية. كيف حالك يا قدسي؟ أراك صامتة صامتة وساكنة، ولكني أسمع صوت أنينك الخامد تتألمين بصمت، وتراقبين المشاهد وتسمعين صرخات النجاة. لا تقلقي يا قدسي وكفي عن الأنين، فالظلم لا يدوم، إن الله يمهل ولا يهمل. أعلم أنهم جاروا بطغيانهم عليك، ولكنك ما زلت صامتة بأهلك، وما زالوا يقسمون على أرواحهم فداء لترابك الشريف. فاصبري يا عروس فلسطين، سنزف يوما ما عرس التحرير، وسيكون مهر الحرية قسم الفداء. إياك أن تقول تعبت، استمر بقول تبا للألم، فنحن لن نخلق لنستسلم يا عزيزي. نحن خلقنا لنواصل المسيرة مهما تعرجت الطرقات تحت أقدامنا. أعلم أنك تعبت، ولا بد من أن انحدارات الطرق مزقت شيئا ما بطيك. ورغم أنك تحمل سنين من البكاء، ولكنك ما زلت ترتدي قناعا يرسم البسمة على ثغرك. تواصل المسيرة رغم ألم قدميك، وتسند الجميع رغم هشاشة قواك وإنهاك قامتك. ورغم أن في رغبتك الملحة بالانعزال لازلت حاضرا اجتماعيا، لازلت تتواجد وتجامل وتعطي رغم نفاذ قواك. أعلم أنك تقاوم بكل ما أوتيت من قوة، ولكن إياك أن تقول تعب.